أهلا بيكم في تحليلنا النهاردة. الفيديو ده بيتكلم عن قصتين كده شغلوا الناس قوي في مصر الفترة الأخيرة. القصتين دول فعلا أثاروا جدل كبير. بالظبط. خلينا ندخل في التفاصيل ونشوف إيه الحكاية بالظبط. يعني الفيديو مركز على حاجتين أساسيتين. الأولى موضوع الفنان عادل إمام، صحته والشائعات اللي بتطلع كل شوية دي، بالذات حكاية وفاته الأخيرة. الموضوع ده بيتكرر للأسف. والتانية قصة إنسانية أكتر، بتاعة أرملة لاعب الكرة الراحل إبراهيم شيكا، وكمان مبادرة الفنان سعد الصغير. قصة فيها تفاصيل كتير فعلا. هدفنا هنا نفهم أكتر إيه اللي بيحصل ورا الكلام ده كله. نبدأ بقصة الزعيم عادل إمام، عشان هي يمكن واخدة الصدى الأكبر دلوقتي. تمام، نبدأ بيها. فجأة كده لقينا خبر وفاة الفنان عادل إمام، يعني انتشر بشكل مش طبيعي، ترند على جوجل وكله بيتكلم. هو انتشر بسرعة فعلا. والسبب زي ما الفيديو بيقول، صورة ليه كأنها يعني في مستشفى وكده. الصورة دي هي اللي عملت اللغط كله. وبعدين طلع إن الصورة دي أصلاً يعني مش حقيقية خالص، متفبركة بالذكاء الاصطناعي. بالظبط، وده اللي المصدر بتاعنا بيأكده. ودي مش أول مرة. يعني نفتكر الكلام اللي حصل على صورته في عيد ميلاده، وحكاية منع أبنائه لفنانات زي لبلبة ويسرى وهالة صدقي إنهم يزوروه، في كلام كتير حوالي دايماً. صحيح. والنقطة المهمة هنا زي ما ذكرتي إن المصدر بيوضح إن المواقع الإخبارية الكبيرة في مصر والعالم العربي كلها نفت الخبر ده تماماً. يعني مفيش مستشفى ولا حاجة؟ لا خالص، الفنان كويس وفي بيته ومع أسرته، وأسرته كمان يعني طلعت بيان رسمي أكدت فيه ده. تمام. والأهم بقى إنهم وضحوا إن الصورة دي معمولة بالAI، بالذكاء الاصطناعي. دي بقى نقطة مرعبة شوية، فكرة ال AI دي. فعلا بتوريكي قد إيه بقى سهل أي حد ينشر إشاعة بصورة أو فيديو مفبرك وتنتشر بسرعة كمان. طيب خلينا نسيب قصة الزعيم دلوقتي ونروح للحكاية التانية اللي برضه فيها جانب إنساني مهم، قصة أرملة اللاعب إبراهيم شيكا. القصة دي برضو بدأت تاخد منحنى تاني مؤخرا. لما ظهرت في لايف على تيك توك. بالظبط. الفيديو بيقول إنها طلعت وقالت إنها بتعمل كده عشان يعني مفيش مصدر دخل ليها، والولادها بعد وفاة جوزها الله يرحمه محتاجة تصرف عليهم. موقف صعب أكيد. وظهورها ده طبعا فتح كلام كتير زي ما بتقولي. فتح كلام وفتح كمان يعني خلافات قديمة على السطح تاني. المصدر أشار لوجود خلاف بينها وبين والدة إبراهيم شيكا نفسها. حوالين الميراث أو الدعم المادي تقريبا. الأم حسب ما الفيديو نقل عنها بتشتكي برضو من ظروفها الصعبة قوي، بتقول كلام يعني صعب زي محمد رمضان أنا اللي مش لاقي ياكل هنا، والله قسما وبالله ما لاقي ياكل. يا ساتر، كلام صعب فعلا. والأرملة من ناحيتها بتقول إن وقت مرض جوزها كان صعب تلاقي مساعدة، وإن الفلوس اللي اتلمت وقتها راحت على علاجه. الموضوع يعني متشابك. تمام، وهنا بقى بيجي دور الفنان سعد الصغير اللي الفيديو بيركز عليه كمبادرة. هو دخل على الخط إزاي؟ اللي كويس محترم علشان يساعد الأرملة وولادها. دي حاجة كويسة. بس كان في شرط واضح وصريح للمبادرة دي. اللي هو إيه؟ إنها توقف تماماً الظهور في لايفات تيك توك أو أي منصة تانية بالطريقة دي. شرط مفهوم بصراحة. الأرملة بقى هيبة تركي، كان إيه رد فعلها؟ حسب الفيديو هي رحبت جداً بالمبادرة. كويس. وقالت كمان معلومة إن سعد الصغير نفسه كان بيحاول يساعدهم من زمان، يعني حتى قبل ما يدخل في مشكلته الأخيرة وتحبس، بس الظروف وقتها ما سمحتش. يعني النية كانت موجودة من الأول. بالظبط. في نقطة تانية برضو المصدر طرحها كاقتراح ممكن تكون مثيرة للتفكير. قولي. إن الأرملة لو فعلا استلمت مبلغ كبير من المبادرة دي، يعني ممكن تدي جزء منه لوالدة جوزها. كنوع من يعني البر أو محاولة الصلح؟ ممكن كبادرة طيبة ومحاولة للم الشمل تاني، خصوصا إن الأم كمان بتعاني ماديا زي ما بتقول. فكرة كويسة والله. ده بيفتح كلام عن حاجات تانية، المسؤولية الاجتماعية ودور الناس المعروفة أحياناً في حل مشاكل بتظهر للعلن. بالظبط، وأهمية الصلح داخل الأسرة نفسها مهما كانت الظروف. يبقى احنا كده قدامنا حالتين، كل واحدة ليها ظروفها، بس الاتنين بيورونا حاجات مهمة. قصة عادل إمام بتفكرنا بسرعة انتشار الشائعات خصوصاً مع التكنولوجيا دي، وإزاي حياة المشاهير دايماً مكشوفة. فعلاً، والضغط اللي عليهم بيكون كبير. وقصة أرملة شيكا دي بقى دراما إنسانية حقيقية، بتكشف صعوبات اقتصادية، خلافات عائلية، وفي نفس الوقت بتورينا تعاطف الناس ومحاولات المساعدة زي اللي عملها سعد الصغير.
وفي الآخر يمكن ده يخلينا نفكر في نقطة أعمق شوية لمحت ليها المصادر. اللي هي الخط الرفيع قوي ده بين إن الشخصية تكون عامة والناس من حقها تعرف عنها، بين خصوصية الحياة الشخصية والألم الإنساني اللي ممكن يكونوا بيمروا بيه. نقطة مهمة فعلا. يعني القصص دي بتطرح أسئلة. إمتى الاهتمام بتحول لتدخل مؤذي؟ وإزاي السوشيال ميديا بقت ساعات ساحة لعرض المآسي الشخصية؟ والأهم، إزاي المجتمع ممكن يساعد ويدعم بشكل يحافظ على كرامة الناس ويشجع على الحلول، زي المصالحة اللي تلمح ليها في قصة عيلة شيكا؟ فعلا نقطة تستحق إننا نقف عندها ونفكر